السلام معكم مومو. بغيت نعاود لكم قصتي قبل هاد l'affaire اللي تبعتو 15 يوم الاخراني ديال رمضان. كل رمضان عندي برنامج مباشر على اذاعة Hit Radio سميتو مومو رمضان شو، كيدوز العشية من 2 حتى ل5. نهار الخميس ديال السمانه الثانية ديال رمضان كادروا على الدوخه ديال رمضان. المستمع الاول داز ما يعاود القصة ديالو، المستمع الثاني، الثالث، المستمع الرابع غادي يدوز. يلا غنهضر معاه. تسمعات live مباشره، تسمعات اي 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 تليفون ايفون ايفون ايفون. تبرصنا عليه، قلنا شنو وقع، شنو وقع عليه، الله يكون بخير وعلى خير. الناس المستمعين دوك كيعيطوا كيسقسيو فيه كيسولوا عليه. طلبت المستمعين قلت لهم غير ما تبقاوش تعيطوا بزاف، حيت الناس كيعيطوا بزاف، ما تعيطوش بزاف على ما نطمئنوا على السيد اللي عيط لينا اشنو وقع عليه. عاود عيط عاوتاني، داز معايا مباشرة live، قلت ليه شنو وقع ليه، قال لي راني كنت كنهضر معاك، يلاه غنهضر معاك. جالس الطوموبيل، جا خطف ليا التليفون، خطف ليا الايفون ومشى به. الايفون يلاه شريتو مازال ما كملتوش الثمن ديالو. درت الواجب، سولتو قلت ليه واش نتايا؟